علاوي، هسه احنا ليش واقفين؟ من ورا رضا علي غني. يا علي، هسه يكملون نبلش. يلا عيني علاوي، يلا الله يخليك. شوف كلها منزله، بقيت بس انا عيني بين ما يسوون الاضاءة. اريدك تصورني مقطع فيديو. إيه. ها، وانزله على ال profile مالتي. علي من تنزله؟ على ال profile. يعني انت لميت ال page وال group وال profile سويتهم كل واحد؟ يلا بس اوقف لحظة. اوقف، انت على شنو راح تحكي؟ على مود اريد اشكر يونس على اعتزاله. كابتن يونس محمود؟ اي. يلا احكي. ابدي؟ احكي. طبعا اني كلش مقهور اليوم لان قريت بالفيسبوك خبر اعتزال الكابتن يونس محمود. لحظة، لا مستحيل، انا ما كنت اسجل. يعني هيجي جبتها ومضبوطه يعني؟ شو راد لها ما تقول لي؟ اسف اسف، بس يعني عيد، انا عبالي راح تغلط ونعيد. يلا يلا شلون؟ يلا. يلا اسف، انا اسف. ولا يهمك، يلا. تفضل استاذ. طبعا انا اليوم كلش مقهور لان قريت خبر بالفيسبوك هو اعتزال الكابتن يونس محمود. بصراحة يونس احنا راح نخسره. شو راح يغديكم؟ شنو؟ لا يعني شلون يعني؟ يعني نخسره. ها اي. نخسره. اي. طبعا احنا بصراحة راح نخسره للكابتن يونس محمود، بس احنا نعرف العمر الكروي الى احكامه، واحنا كلكم تعرفون انه الاعمار بيد الله. ما تعتزل الرجال، شو عليك انت؟ يعني الاعمار بيد الله، تنقاع اللي راح يموت، رجال اعتزل. ها okay، هسه مين اعيد لك؟ كمل كمل، انا اعد بالمونتاج اشيله. فكنا نعرف العمر الى احكامه. زين. يعني مو بس يونس ستة صح اسطورة، يعني بس هو مو بس يعني كل الاسطوريات بالعالم الكروي. هاي الاسطوريات جمع يعني مكان اساطير. إيه. صارت ايه. الاسطوريات بالعالم كلهم اعتزلوا، وهذا هذا هذا يعني الله وقضاءه وقدره. لكن لا قوة الا بالله. احب اقول لك بس يعني اتمنى تشيل هاي الجملة، لان ماكو قضاء وقدر اتعس منه. انت تبارك اليونس على اعتزال والله العظيم. بس انا ما لقيت الا انت. يلا. ايه، واتمنى من الاتحاد الاولمبي العراقية. ها okay، هاي هيئة جديدة صارت، يعني اللجنة الاولمبية والاتحاد العراقي سوا الاتحاد العراقي المركزي، عوف المركزي، الاتحاد العراقي لكرة القدم. ها يلا. واتمنى من الاتحاد العراقي لكرة القدم ووزارة الشباب والرياضة حب وطاعة واحترام. هذا تمدحها انت، ما تقول اسمها حاليا. إيه. زين. okay. ان يسوون احتفال للكابتن يليق بهذه المناسبة جلل. لا هو مو مأتم، يعني الجلل على غير شيء تنقال. ها اي ان يسوون احتفال. واحب اقول لك، اقول لك شغله، انت هذا ناوي تنشره الفيديو؟ ناوي تنشره؟ خربت علاقتنا بالكابتن. كمل. واحب اقول له يا كابتن يا ابو ذنون، احنا يونس محمود ثقافة الاسم تكفي. شنو؟ ثقافة الاسم تكفي، واحنا ما راح ننساك. بس دي لازمه عدل. ها يعني هسه اللزمه اللي خربت السالفة. طبعا. كمل. اهم شيء اللزمه. أيه. فاحب اقول لك احنا ما راح ننساك ولا ننسى اهدافك على اثينا. اي. ولا على اثينا قبل هو. okay. ولا ننسى اهدافك في المتحدة الاسيوية. الله. ولا يعني انت راح نفتخر بيك بين الحين والعرب امامنا. اي والله صح. ما ننسى شلون بكيت السعودية، وشلون بكيت ايران، وشلون بكيت كل الفرق والخليج. ده يلعب مشغل اغنية حزينة الكابتن، لا حول ولا قوة. كمل. نعم نعم يا يونس، انت اسطورة وراح تبقى اسطورة، ورحيلك راح يترك عضه بالقلب. لحظة، غصة تشيل النقطة من الضاد تخليها على العين تصير غصة. okay okay. ورحيلك راح يترك غصة بالقلب، ولكن اللعب العراقي ولادي. اي اكو سمول واكو medium، اكو 12 سنة 11 سنة. لا اقصد يعني ولاد يعني راح يجي مهاجم بعده ان شاء الله. okay. إيه. واتمنى لك الموفقيه في حياتك العلمية والعملية. شو اقول له بعد؟ انت بس شكرا، لحد هسه انت ما شكرته ترى، قول له شكرا كابتن ها هي. okay. كابتن يونس محمود ابو ذنون الذهب السفاح، شكرا على كل ما قدمته للكرة العراقية، واحنا نحبك هواي.